السلام عليكم. نكملوا في التمارين ديال ديفلوبمون ليميتي. نشوفوا اكزرسيس 2. اكزرسيس 2 ديفلوبمون voisinage de 0 à l'ordre 4 ديال h de x égale arc tangente ديال اكسبونونسيال de x. باش نفت مع النفت ديالنا كنشوفوها بانها كومبوزي، يعني غنمشيو نستعملو داكشي ديال الكومبوزي. كتكتب على الشكل ديال h de x كتساوي f g de x. زكا هنا عندنا الكومبوزي كاين واحد الكونديسيون عاده باش كنستعمل داكشي ديال الكومبوزي. الكونديسيون كيقولك هو لا ليميت ديال جي دو اكس ملي اكس كتمشي للزيرو تكون تساوي زيرو. غنشوف هاد الكونديسيون واش محققاش طبق داكشي اللي شفنا في الكومبوزي. جي دو اكس في هاد الحاله عندنا هي اكسبونونسيال اكس، هي هادي نحسبوا لا ليميت ديالها. لا ليميت ديال اكسبونونسيال اكس ملي اكس كتمشي للزيرو هي او بويسونس زيرو ايكال 1 اللي ديفيرون دو زيرو. دونك الكونديسيون الشرط ما محققش، يعني ميمكنش ليا نطبق داكشي ديال الكومبوزي. الطريقه اللي غندير وهي ديال الديريفي اللي كنا شفنا. دونك غنقوم غنديريفي وغنانتيغري. دونك غنديريفي اش دو اكس، عندنا كومبوزي كنعرفو كامل الديريفي ديال الكومبوزي. غتدخل لنا هي اكسبونونسيال اكس الديريفي ديالها، الديريفي ديال ارك طونجونت اكسبونونسيال اكس هي اكسبونونسيال اكس. كنعرفو بان الديريفي ديال ارك طونجونت هو 1 ديفيزي بار 1 بليس اكس او كاري. غنعوضو بلاص اكس او كاري اكسبونونسيال اكس في 1 sur 1 plus exponentielle x tout au carré. Donc on va souligner exponentielle x divisé par 1 plus exponentielle de x. هي اللي هو ده exponentielle تاعها تولي 1 sur exponentielle x زائد exponentielle moins x. حنا طالبين ديفلوبمون على لوردر 3، يعني ان في الديريفي غنمشيو واحد لوردر 2 tout simplement. Donc غتولي h de x égale 1 divisé par exponentielle x développement limité ديالها هو 1 plus x au carré sur 2. exponentielle moins x هي 1 moins x plus x au carré sur 2 زائد exponentielle le reste. دونك هادي علاش درتها؟ حيت عندنا الريز ديال هادي زائد الريز ديال هادي هي هادي كما شفنا في البروبريتي في الاول ان x اس n هادي الريز زائد هذا راه هو هذا لا ميم شوز. دونك غنحسبو هادشي اللي عندنا هنايا غتولي 1. عندنا 1 بليس 1 هي 2 اكس موان اكس زيرو، غيبقى عندنا اكس او كاري سيغ 2 زائد اكس او كاري سيغ 2 هي اكس او كاري زائد ريز. دونك سا هي اش دو اكس. اش دو اكس غنعملو بجوج تاع غتولي 1 دومي غتعوضو 1 بليس اكس بوسون 2 سيغ 2 زائد ça tout simplement. هنا هادي شو نديرو بحال ما كاينش. غنشوف هادي هادشي عندي هنايا هذا غنديرو بحال ما كاينش. دونك غتولي عندي هي 1 دومي في هادي بحال عندنا هي 1 سير 1 بليس اي كما شفناها. الديفلوبمون ليميتي ديالها هي 1 موان اي بليس اي او كاري موان اي على بويسونس 3 مثلا لوردر 3 لو غيس 3. غنطبقوها هنايا باغي نحط لوردر يعني غنحبسو هنا. وكاين كونديسيون شرط خاص هادوك لي تيرم خاص تكون الدوغري ديالهم انفيريور 2. دونك ملي كنعوض انا مثلا هنايا غندير 1 موان اي عندنا في الحاله هي اكس بويسونس 2 سير 2. ملي غنعوضها هنا غتولي دونك غنعوض بحال غتولي 1 موان اي عندنا هي اكس بويسونس 2 سير 2 موان اكس بويسونس 2 سير 2. غنعوضها هنا غتولي اكس بويسونس 2 سيغ 2 تو على بويسونس 2 كلشي أس 2، يعني غتولي هي اكس أس 4 مقسومة على 4. عندنا هاد التيرم الدوغري ديالو كبر من جول، يعني غيتإليمين غيبقى عندي هادشي زائد اكس على بويسونس 2 تو سيمبلومون. دونك هي هادي. دونك فينالمون اش دو اكس بريم سا سي اش دو اكس بريم وان حتى في الاولى سي prime ici prime, c'est le dérivé ici. Donc finalement غتولي هي 1 demi moins x à la puissance 2 sur 4 plus 2x à la puissance 2. دونك نرجعو لداكشي اللي كنا درنا في الفيديو السابق. نشوفو كنا درنا بالديريفي بريميتيف. دونك h de x tout simplement هي h de 0 زائد 1 demi x
moins x à la puissance 3 sur 12 plus 2x puissance 3. دابا معلي نحسبو غير h بلس 0. h de 0 هي arc tangente exponentielle 0 هي arc tangente de 1. يعني arc tangente de 1 يعني شنو هي الزاوية اللي arc tangente ديالها إيكال 1 هي بي سي 4. هنايا كنخدمو بالراديان هي بي سي 4. دونك غنعوضوها هي h de x هي بي سي 4 plus x sur 2 moins x à la puissance 3 sur 12 زائد le reste. دونك فينالمون هي هادي الدالة ديالنا. كنشوفو الدالة هي هادي. نتمنى تشتركوا معنا على القناة وشكرا.